يساعدهم، انا ببش عليهم. قتلناهم قتلناهم، ايه قتلناهم ماتوا. اليوم الذكرى السنوية الثانية لإصدار اللغة العربية بلعبة بوبجي موبايل. معقول ما أعايدهم يعني؟ كل عام وانتم بألف خير. بدخل الحين. أمين كامشك ادخلي. بحميك. مرحبا، فيديو جديد. تتن تتن. اليوم الفيديو تفجير باكجات حزمة صوت عربية حصرية مع نور. طبعا هذا ال package بيضم ألبسة حلوة وصوت عربي. خلينا قبل ما نفجر الباكجات نحكي عن الفعاليات والجوائز اللي مقدمينها شركة بوبجي موبايل. الفعالية الأولى صندوق موسيقى الذكرى الثانية، فينك تفوت على الفعالية من الأحداث، بعدها على موصى به بننزل لتحت مكتوب صندوق موسيقى الذكرى الثانية، بنضغط على الصورة. هاي واجهة الفعالية. عنا بالزاوية انقر هنا، بيعطوكم استرداد، انت عندك رمز استرداد بس هذا الرمز ما فينك تستخدمه، فلازم تعطيه لصديقك لحتى يستخدمه وانت تاخد الرمز من عنده لحتى انت تستخدمه، وما يضحك عليك رفيقك وياخد الرمز من عندك وما يعطيك رمزه لأني رح يطلع لكم هدايا. حتى عندنا أكمل المهمات للحصول على دراجات موسيقية. طبعا فيكم تخلصوا المهمات، فينا نستبدلهم بقسائم أو سكنات، وبس تجمع 5 ملاحظات رح تاخد صندوق الموسيقى الذكرى الثانية. طبعا عندك كمان هدية يومية مجانية فينك تحصل عليها، وإذا شاركتها عبر مواقع التواصل رح تحصل على هدايا كتير كمان. الحدث الثاني لجماعة التقييم، اسمعوا جماعة التقييم، اسم الحدث طبقتك في أمانك معي. طبعا من تاريخ 17/12 لتاريخ 20/12 تقييمك ما رح ينزل، يعني خلص وقفوا كمبرة بهال3 أيام. الحدث الثالث حزمة صوت جديدة باللغة العربية، فينك تاخدها كمان عن طريق المهمات، يعني مهمات كتير سهلة. ابقى على قيد الحياة لمدة 60 دقيقة و120 دقيقة و180 دقيقة، رح تاخد حزمة صوتية مجانية. الحدث الرابع وقت الاحتفال، فينك تحصل على إطار دائم مجاني. كل اللي بدك تساويه إنه كل يوم تفوت على اللعبة لتاخده لمدة 7 أيام، والإطار دائم مو مؤقت. وهلأ خلينا نروح ونفجر الباكجات لناخد سكنات وتياب حلوة، يلا. وهلأ خلونا نفتح الصناديق. رح نفتحهم على الأسماء ولا على المواليد؟ أسماء ولا مواليد؟ أسماء ولا مواليد؟ لا خلينا على المواليد أحلى. يلا خلونا نبلش بمواليد 1990. يلا. مالكم حظ من الأساس. يلا. اوه مواليد 91 طلعت اللبسة، شكلكم الكم حظ انتو. هلا بنروح على 92. يلا تخطي تخطي. صندوق كلاسيكي. اوه اللبسة الثانية 92، كمان الكم حظ نيالكم. خلينا نروح على 93. لحظة أنا ما عطيت تخطي، رجعت طلعت النظارة معاها. لا عن جد الكم حظ يا 92. يلا 93 لنشوفكم انتو. ما بظن يكون لهم حظ 93. اوه skin ال SKS واللبسة كمان. لا هيك كتير، هيك كتير يا 93. خلينا نروح على 94 لنشوف. النظارة طلعت. اوه النظارة الثانية، نظارة النمط الفاخر. اوه حلو 94، حلو حلو يعني، بس ما هو زيادة، بس حلو ماشي حالكم. 95 مواليد ام سيف. خلينا نشوف مواليد ام سيف، بس شكلها ام سيف بومة ما رح يطلع لها شيء. 5. انا عرفانة، انا عرفانة ام سيف بومة ما رح يطلع لها شيء. مواليد 95، كلكم مالكم حظ من ام سيف. 96، خلينا نشوف يلا. الشنطة حلو. النظارة رجعت طلعت مرة تانية. الشنطة حلو حظكم ما بو شي. هلا بنروح على 97. يلا اوه اللبسة حلو يا 97. واللبسة الثانية مرة ثانية اللي طلعت لي، الشعر كمان طلع. لا حلو حظكم يا مواليد 97 حلو. هلا ال 98. هات نشوف ال 98. اوه 98 ما لنا حظ. هلا على مواليدي انا، لنشوف شو رح يطلع على مواليدي. اكيد الي حظ انا، رح يطلع شي حلو. خلينا نشوف 99. خلينا نعمل skip معلش، خلينا نعمل skip. هلا اخذت هاي اللبسة واخذت هاي اللبسة والنضارة هاي والشنطة وهاي اللبسة وهاي اللبسة. لا هاي بظن ما اخذتها. اخذتها؟ لا ما اخذتها. ضل عندي حزمة الصوت هاي، هاي اهم شي لاني نازلة جديد وباللغة العربية كمان. يا رب تطلع لي مواليد 2000، لا تخجلوني لاني انا بدي حزمة الصوت هاي تطلع لي. يلا لنشوف رح تخجلوني مواليد 2000 ولا لا. بسم الله. اخذتي تخطي لبسة مرة تانية. صندوق كلاسيكي 2000، خجلتوني. خلينا نروح على 2001. يلا حزمة الصوت، يلا يلا. نظارة مرة تانية. صندوق كلاسيكي، okay 2001 كمان مالكم حظ. خلينا نروح على 2002 لنشوف. يا رب تطلع حزمة الصوت، يا رب يا رب يا رب يا رب. يلا ضل حزمة الصوت بس. يلا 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 يلا. اوه طلعت اللبسة هاي حلو، ما عندي اياها هاي، ما طلعت. حلو 2002، حلو حلو، بس كان بدي حزمة الصوت. 2003 let's go. الشعر مرة ثانية. صندوق كلاسيكي. اللبسة هاي اخذتها. هالصناديق حظهم كتير قوي، عم بيطلعوا لي اللبسات اكتر من مرة طلعوا لي. wow عن جد الصناديق كتير حلوين. خلينا هلا نروح على 2003. انا بدي حزمة الصوت، طلع لي كل اللبس، بدي حزمة الصوت تطلع لي. يلا 2003، يلا let's go. يلا نظارة مرة تانية، كمان لبسة مرة تانية. خلينا نشوف 2004. الشعر 2005. يلا بدي حزمة، بدي حزمة الصوت. مالكم حظ ابدا انتو 2005، لا تفرجوني وشكم ابدا. خلينا نروح على 2006. يلا حلو، هاي ما طلعت لي، هاي جديدة. حلو 2006 كمان KSS 6. فيني اقول عن حظكم يعني ما بو شي. خلينا نروح على 2007. بس قبل ما نروح على 2007، اللي رح تطلع له بمواليده حزمة الصوت فيني اعطيه تاج الملك، اقوى حظ رح يكون. تمام خلينا نشوف ل 2007. يلا نظارة، صندوق كلاسيكي، لبسة مرة ثالثة. انا مرة ثالثة، مرة رابعة. والله الحظ بهدول الصناديق كتير قوي. خلينا نروح على 2008. يلا 2008 2008 2008. الشعر، اللبسة، ما لكم حظ 2008. هو حلو حظكم بس انا طلعوا لي هدول اللبسات والشعر يعني، فبظن ما لكم حظ. هلا نروح على 2009. يلا يا اخي بدي حزمة الصوت، ما طلعت كمان. 2009 كمان ما لكم حظ. 2010. تن ترن ترن. صندوق كلاسيكي. 2010 مالكم حظ. 2011 خلينا نشوفكم انتو، يلا. كمان ما في حظ ل 2011. خلينا نشوف 2012. 2012، 2012، يلا. oh my God، 2012 تستحقوا لقب الملك. oh my God على الحظ الخرافي اللي عندكم، طلعت لي حزمة الصوت. حلو حلو حلو. هيك بنكون اخذنا كل شي بهدول الصناديق، وزاد معي 7000 شدة، بس انا محتارة اي صناديق افتح هلا. بما انه اليوم الحظ معاي فخليني افتح هذا الصندوق. اوه لبسة حلو، خلينا نشوف كمان شو رح يطلع لي. 200 ريال، لا هيك كتير خجلتوني. خلينا نشوف اللي بعده، يلا. ليكو عطوني اللبسة الثانية. لا اليوم الحظ بالبوبجي نار. خلينا نشوف اللي بعده، يلا. اوه قبعة كمان حلو، و200 ريال تانية. oh my God، لا عن جد شكرا كتير. خلينا نشوف اللي بعده، يلا. اوه عطوني سلاح الKSS مطور. يي والله كتير حلو حظي اليوم انا، يا الحظ من الببجي يا من وحدة من الثنتين. هاي فاضية، قالوا لي صار كتير عطيناكي نار، يعني حاضر. اوه 200 ريال كمان. لا حظي حلو حلو. كمان 200 ريال رابعة. oh my God ايش في؟ فاضية. يلا اللبسة مرة تانية اجتني فاضية. كمان فاض، لا والله اللبسة لا هيك كتير، هاي فاضية. ما عاد في عنا شدات، خلصوا الشدات. قالوا لي حاجة طمعت اليوم زيادة عن اللزوم. شكرا كتير شركة ببجي موبايل، عن جد اليوم كان حظي خرافي. هدول هن اللبسات اللي حصلناهن. ليكو هاللبسة كتير حلوة، هاي اللبسة الثانية هاي بتجنن، هاي أحلى لبسة. خلينا نشوف الثالثة، وهاي كمان حلوة. هاي الرابعة ما بها شي، حلوة. هاي الخامسة وكمان حلوة، هاي السادسة كمان حلوة، وهاي السابعة. أحلى شي اللبسة البيضة، كلهم حلوين هنن، بس أنا عجبتني اللبسة البيضة كتير حلوة. هلأ خلينا نروح نسمع أصوات حزمة صوت نور. بدخل الحين. أمين كامشك ادخلي. بحميك. مشينا. بحميكم من الجهة الخلفية، في كمين، انتبه. اتجمعوا، الحقوني، اتفرجوا، ادخلوا الغرفة، هجوم، احميني، أبي سلاح. أبي سلاح ولا في عدو جنبي. تنترررن تنتن. لا تطلق. كمبرو. شو؟ كمبرو كمبرو كمبرو. ايه شوفي علق الشريط. إيه خلص كمبرنا من هلا. لا تتهور، خليك مكمبر. لا ايش هاد؟ خليك مكمبر. من هلا مكمبرة. ازحف. جماعة التقييم انبسطوا، كمبروا وازحفوا لإلكم. عندي سلاح، في واحد قدام. وينه؟ روح من اليسار. وين قدام؟ روح من اليمين. الباكجات كانت كتير حلوة، والأصوات اللي نزلوها كمان كتير حلوة. ما بعرف، أنا بنصحكم إنكم تفتحوا الباكجات، لأني عند راس السنة عم بيصير في حظ خرافي. ولهون بيكون انتهى الفيديو أصدقائي، أنا بحبكم كتير كتير. سلام.